السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع القراية؟ لاباس. اليوم بإذن الله غادي نديرو درس في الاورتوغراف، المستوى السادس ابتدائي في الوحدة الخامسة. هذا الدرس ان شاء الله غادي يكون هو اخر درس اللي غادي ندير بالنسبه للمستوى السادس. غادي نبدا ان شاء الله بمستويات وحدين اخرين من بعد هذا الدرس مباشره. علاش؟ حيت اخر درس، حيت الوحده الخامسه هي اللي مقرره في هذه الفتره، دونك انا ما غاديش نتعداها، غادي نبقى في الوحده الخامسه. واخر درس ديجا درنا لا غرامير ودرنا لا كونجيكيزون، واليوم غادي نديرو الاورتوغراف على حسب، يقدر يكون فيه جزء ولا جوج ديال الاجزاء. الدرس هو لي مو انفاريابل. لي مو انفاريابل فيهم بزاف ديال الانواع، ديفيرونت كاتيجوري، بزاف ديال الفئات. كاتيجوري هي فئه، ديفيرونت كاتيجوري فئات مختلفه والمتعدده اللي بغيتو. هاد لي مو انفاريابل كنستعملوهم حتى في العربيه، وكنستعملوهم حتى في الحياه اليوميه. بحال دابا كتقولوا مثلا شي حاجه كاينه في الثلاجه، كتاب فوق الطابله، ان شا سو لا طابل. هذاك سو دو دون سور اونتر، هادو كلهم دي مو انفاريابل كي نو شونج با. علاش انفاريابل؟ كيبقاو هما ما كنقصوا لا او، ما كنزيدوا لا اس لا حتى حاجه، كيبقى لو مو كيما هو انفاريابل ما كيتغيرش. غادي نمشيو نشوفوا جمل، وهاد الجمل ان شاء الله غادي نتعرفوا فينا هما لي مو انفاريابل فيهم. دونك بسم الله. à vélo il faut toujours rouler sur la droite. B, les déchets en carton doivent être jetés dans la poubelle spéciale. C, les enfants de moins de 10 ans doivent être assis à l'arrière de la voiture. D, la rivière coule entre les arbres fleuris. هاد الجمل كل جملة فيها un mot invariable. هنايا عندنا sur la droite غادي نديروه بلو روج كيما ديما. les déchets en carton doivent être jetés dans داخل في هو dans. les enfants de moins de 10 ans doivent être assis à l'arrière de la voiture. هنايا عندنا de moins. D, la rivière coule entre les arbres fleuris. عندنا entre. ردوا لي بال هاد entre هذا راه سي با ان فيرب، ماشي لو فيرب entrer. attention، هذا سي ان مو انفاريابل كيعني لنا وسط ولا بين، ماشي لو فيرب entrer. نردوا ليها البال. هادو كاملين سور دون دو موان اونتر الا درناهم مع جمل وحدين اخرين كانوا الجمل في البلوريال ولا في سانغوليي غادي يبقاو هاد لي مو هما ils vont rester les mêmes, ils vont pas changer. ce sont des mots invariables. هاد لي مو كيعينوا لينا لو فيرب ديزيني، كيعينوا لينا يا اما الزمان يا اما المكان يا اما الكيفيه كيفاش كنديروا شي حاجه يا اما الكميه شحال. بحال دابا نقدر نقول انايا استغفر الله العظيم، نقدر نقول جي بوكو دارجون، عندي بزاف ديال الفلوس. انا كنهضر على الكميه، شحال الفلوس عندي. ولا جي بو دارجون، عندي شويه ديال الفلوس. هذا المانيي باردون كونتيتي. دونك بحال دابا مثلا لا غادي نقول كيما الدرس اللي قلنا اللي هضرنا عليه من قبل ديال لي فيرب برونومينو، غنقول جو مو فاتيغ فاسيلمون. هاد فاسيلمون سي ان مو انفاريابل، سي ان ادفيرب. سي بون. هنايا كنعبر على كيفاش كنعيا، انا كنعيا بسهوله، على الكيفيه. دونك هنا خاصنا نردوا البال. هنا عندنا سور دون دو موان اونتر. سور كيهضر لينا على لو ليو، دون لو ليو، اونتر لو ليو هنا بين في على ولا اتجاه، هنا سور لا دروات. دو موان هنايا عندنا لا كونتيتي الكميه. سي بون. هادو كاينين بزاف ديال لي مو انفاريابل. هنايا غادي نكتفيو غير بهادو اللي عندنا، ولكن كما قلت راه كاينين 4 ديال الانواع. هنايا بالنسبه لي زادفيرب، لي زادفيرب كما ديجا قلت راه كاينين الادفيرب ديال المانيير الكيفيه، دو طون الزمان، دو ليو المكان، دو كونتيتي
الكمية. عندنا beaucoup, peu, moins, plus, trop. لو lieu عندنا ici هنا لا لهيه دور برا dessous لتحت dedans الداخل de temps زمن عندنا hier البارح demain غدا autrefois شحال هذا de manière bien مزيان vite بالزربة gentiment بلطف ولا بهدوء إلى غير ذلك. هاد لي زادفيرب هما يا كيكونوا invariable. لي زادفيرب يقدر ينتهي لينا ب ment بحال facilement, doucement, rapidement الى غيرهم من لي زادفيرب اللي كينتهيو لينا ب ment. بالنسبه لي زادفيرب الاخرين بحال دابا كاينه بيان كاينه فيت مال كاملين هادو راه ما كنزيدوش. بحال دابا هاد لو اس اللي عندنا هنا راه كيبقى ديما هو هنايا. هاد لو اس اللي عندنا دور كيبقى دوسو كذلك دوسو نفس الشيء ما كنقصوا لا حرف ما كنزيدوا لا حرف. بالنسبه لي زادفيرب عندنا لي بريبوزيسيون كاينه عندنا ا par pour avec sans chez vers حتى هادو سو سون دي بريبوزيسيون اللي كنستعملوهم في الجمل ديالنا. باغا نمشي للمدرسه كان بحال دابا جو كوريسبون باغ ميل افيك مي زامي يعني كنتواصل بهم كنتواصل معاهم عبر ميل رساله الكترونيه. وبزاف بوغ مع افيك ولا بوغ الى على حسب المعنى ديال الجمله راه هادو المعنى ديالهم كيتبدل افيك مع سون بدون والى غيره من البريبوزيسيون لي زادفيرب و لي كونجونكسيون دو كورديناسيون هادو اللي كنستعملوهم في الجمل. مي ولكن او اي و هاد لو اي ماشي هو لو اس تي. هادو ان شاء الله هاد لو اي وهاد لو ا غادي نطرقوا ليهم في دروس اخرى ماشي في مستوى معين ولكن خاصنا نتعرفوا عليهم. كاينه ا اكسون و ا سانز اكسون. هاد ا اكسون راه سي اون بريبوزيسيون و لو ا سانز اكسون هذاك لو فيرب افوار سي بون. عندنا هاد لو اي هادي سي اون كونجونكسيون لو او اس تي لو فيرب اتر. خاصنا نردوا البال اغلبيه كيديروا الاخطاء بحال دابا عوض اي هادي يديروا لنا او اس تي وعوض او اس تي يديروا او تي. يعني خاصنا نركزوا على لي موز فاريابل يا اما يكون بريبوزيسيون يا اما تكون كونجونكسيون دو كورديناسيون يا اما تكون ادفيرب يا اما تكون انترجيكسيون. بحالاش انترجيكسيون دوك كنقولوا بحال دابا اش او بحال دابا ليكسكلاماسيون ملي كنتعجبوا شي حاجه كنقولوا او كيل جولي روب ولا كيل جولي في. هذيك سي اون انترجيكسيون بحال دابا او ا الى غيره. دونك خاصنا نعرفوا هاد لي موزان فاريابل il ne change pas. كاين عندنا نركزوا حنايا على هادو على اللي كيهضروا لنا على المكان على الزمان على الكيفيه وعلى الكميه. غادي نمشيو لهاد الجمله اللي فيها لا ريفيير كول entre les arbres fleuris. هنايا عندنا في السينغولير بغينا نردوها في البلوريال ونشوفوا واش هاد اونتر غادي تبدل ولا ما غاديش تبدل. حنا ملي بدلناها دابا عقلو مزيان عندنا لا ريفيير كول اونتر لي زاربر فلوري. هاد لا ريفيير غنرجعوها بلوريال هذا كذلك غيرجع بلوريال وهذه راه اصلا بلوريال وغادي نشوفوا واش غادي تبقى هي ولا غادي تبدل. دونك لا ريفيير ولات لي ريفيير كول درنا او ان تي حيت بلوريال اونتر بقات هي. دونك entre n'a pas changé بقات هي سي مو نون ني جونغ ني نومبر. راه ما كنزيدو لا اس ديال البلوريال ما كنزيدو لا او ديال الفيمينين. هادشي خاصنا نعقلو عليه مزيان. عندنا ان اكزرسيس سولينيي لي مو انفاريابل. غادي نسطرو على لي مو انفاريابل. مو انفاريابل كيما قلنا راه واخا عندنا اس راه ما كيعنيش ان هذاك الاس تاع البلوريال. عندنا سون كود دو لا روت toute circulation serait impossible. عندنا sans يعني بدون ولا من غير. Se déplacer à pied est beaucoup plus écologique. عندنا هنايا a c'est une préposition. Lorsque tu prends un bain tu consommes plus d'eau qu'en prenant une douche. هنايا عندنا plus هذا
c'est un mot invariable. Partons vite maintenant. هنايا عندنا vite بالزربة بسرعة. maintenant حتى هي راه c'est un mot invariable. الآن ولا دابا ولا حالا. Nous partons bientôt en vacances. هادي حتى هو c'est un mot invariable. هو وهاد ان هادي ان ان حتى هويا invariable ما كيتبدلش لينا. دونك شنو غادي نديرو مازال عندنا ان اوتر اكزرسيس. قبل ما نمشيو هاد ليكزرسيس نعاودو نراجعو هادو. عندنا سون ا بلس فيت مانتونون بيانتو اون. هادو كلهم انفاريابل ما عندهم لا جونغ لا نومبر. ساهلين. بالنسبه لهذا خاصني نديروها هنايا. هادي عندنا كل وحده اشنو كتعين لينا. دونك relève les adverbes qu'indique-t-il. relève les adverbes كما قلنا لو مو انفاريابل يقدر يكون لنا adverbe ولا préposition ولا conjonction ولا interjection. هنايا عندنا les adverbes غادي نشوفوا كل adverbe واشنو كيعين لينا، واش الزمان ولا المكان ولا الكيفيه ولا الكميه. بحال هنايا عندنا il roule vite. Le camionneur a bien réparé son véhicule. عندنا هنايا bien. Hier, j'ai été bloqué dans la rue. عندنا hier وعندنا dans. يعني جملة واحدة يقدروا يكونوا فيها بزاف ديال لي موز انفاريابل ماشي غير واحد. C'est ici qu'on paye la vignette. Autrefois, nous faisions beaucoup de vélo. عندنا هادي beaucoup. هنا كل واحد شنو كيعين لينا هنايا سو سون دي زادفيرب. دابا هذا فيت شنو كيعني لينا. فيت كيعني لنا لا مانيير الكيفيه. il roule comment. il roule vite كيمشي بالزربه كيسوق بالزربه. le camionneur a bien réparé son véhicule. هنايا كذلك لا مانيير كيفاش هو اصلح الفييكول ديالو. هنايا bien réparé يعني كيفاش صلحو، واش مزيان ولا ما مزيان. الا ما مزيان غنقولوا mal réparé. a mal réparé ولا ضد ديالها bien réparé. hier j'ai été bloqué dans la rue. hier يعني كنهضروا على هنا على الزمان البارح. dans في يعني كنهضروا على المكان le lieu. c'est ici هنايا le lieu. autrefois شحال هذا الزمان le temps. وبوكو هنايا عندنا الكميه. بون هنايا باش تعقلوا على هذا الشيء اكثر غادي نحط لكم القاعده في صندوق الوصف وغادي نحط لكم تمرين اخر. نتوما راه في الحياه اليوميه راه غتلقاو راسكم كتستعملوا بزاف ديال لي موز انفاريابل. ديجا انفاريابل كتعني لنا كي نو شونج با، ما عندوش لو جونغ ما عندوش لو نومبر. عندنا بزاف كيما قلنا adverbe préposition عقلوا عليهم بربعه. adverbe préposition conjonction interjection. هادو كاملين ما كيتبدلوش سواء كانت الجمله في البلوريال سواء كانت الجمله في السنغولير. انا كنعاود في الهضره باش هادشي يبقى لينا في الدماغ. نتمنى انكم فهمتوا هذا الدرس. يعني غيكون فيه جزء واحد حيت سهل بزاف وما فيهش بزاف ديال الهضره وبزاف ديال الشرح. غادي نحط لكم كما قلت القاعده في صندوق الوصف. حطوها شي ورقه ولا شي دفيطير والتمرين. نحط لكم تمرين اخر باش تعقلوا وتشوفوا راسكم حيت بالتمارين باش كنعرفوا راسنا واش حنا فاهمين ولا ما فاهمينش. داكشي علاش كنحط لكم التمارين. نتمنى انكم فهمتوا. ما فهمتوش خليو لي تعليق. ان شاء الله غادي نتطرق لدروس اخرى في مستويات اخرين اللي هي السيزيام ديال الثانوي ديال الليسي. ونتمنى منكم انكم تبارطاجيو لا فيديو. كاينين الناس اللي ما وصلهمش لا فيديو باش تعمل فائده وكلشي يستافد معنا. تهلاو فراسكم وقراو مزيان.